شباب مبروك علينا الشباب. اليوم كتبنا التاريخ، اليوم المنتخب الوطني ولا من الكبار رسميا. الدراري اليوم طلعوا لابار فهمتي، ضربوها في السقف. اول مره في التاريخ المنتخب الوطني المغربي لكرة القدم في جميع الفئات غادي يوصل فينال ديال لا كوب دي واد فينال ديال كاس العالم. المغرب غيلعبها الفينال ديال كاس العالم. الدراري دابا شوف هادي ملي تكون كتشوفوا هاد اللقطه قول فراسك حنايا راه وصلنا للفينال ديال كاس العالم. حنا ماشي سوقنا U20 ولا شي حاجه. شوف كيبقاو لاعبين بالتوني ديال المنتخب الوطني ولاعبين برايا. راه U20 راه ما ساهلاش، راه اخر مره درنا فيها شي حاجه راه باش كان محسن ناجور مازال صغير فري 2005 باش كنا صغار. اون بليس دو سا خدينا لا ريفونش ديال قطر في الديمي فينا. وي دونك شوف لا ريفونش ولكن بطريقه اللي فريمون معذبه مكرسه. فريمون الدراري شابو بال المدرب الستاف تكنيك اللعابه واحد بواحد. اليوم بينوا على قتاليه كبيره، اليوم بينوا باللي راه هما اسود الاطلس ماشي اشبال الاطلس. فريمون اسود الاطلس تاكتيكمون كيفاش لعبوا، كيفاش كانوا كيوقفوا في التيران، الالتحامات، سكيلز بين اليوم بالليل المغرب. راه فهمتي راه البرازيل ديال افريقيا. سيرتو دازنا دي مومون صعاب لان فرنسا واحد الوقيته كانوا ضاغطين علينا واستطعنا اننا نصبروا معاهم حتى الاخر فهمتي. سيرتو باش جات وي وشوف سي نورمال شي ملي تماركا علينا حنايا البيت ديك الساعات اوتوماتيكمون كان كل شيء كيتسنى باللي هذاك هو لو طون فور ديال فرنسا. في ديك الوقيته راه كان غادي تماركا البيت كل مره الجول خرج لهم مسكين تقاص الله يشافيه فيه. دونك شي من مور هذيك اللقطه شفنا واحد المحاوله ديال المغرب اللي كنا قريب من ماركيو. من موراها جاو محاولات ديال المغرب من تما حنايا ولينا شادين كره وهما داخل. دونك راه من بعد عاوتاني دوزو اشواط اضافيه تزكين الناس. والله الا هذيك هذا التعاون هذيك راه ما يمكنش تزكل هذيك الدراري. راه شوف تما كتعرف بان راه كاين. ولكن حتى حنايا شوف الا هذا هو زكلها ديك كمان جا ولكن الميطه الاولى حتى حنايا راه فهمتي راه بس ما ضربه بصاحبه. دونك تعادل بينا. شوف تعادل ولكن ديك الخلعه ديال في الاخر ديال حاجه ديك صعيبه عرفتي. كنت تضرب علينا حسيتو ما خرجنا حنا راه ما عرفتش كيفاش ندير هذا الفيديو. زعما كنت تضرب علينا داك البيت الدراري في الاخر بديك الطريقه. راه شوف ولكن الحمد لله ما شوف واحد التيسترات مي اون ميم طون عثمان راه حتى الدراري راه فريمون تقاتلوا. زعما حتى اللي غنبلاصوني يدخل حتى المدرب خدم ذكي دخل ثلاثه واخا واحد منهم الجول ثلاثه ديال الكبار في ماتش ما فهمش يقول لي سير لا راه ديال بيلانتي. باينه علاش مش غادي يدخلوا في ديك الوقيته. عرفتوا خونا متريني على البيلانتيات. انا عشان فين كنشوفوا الفكر الكروي الكبير ديال المدرب ديجا هو موجد بزاف ديال لي سيناريو وموجد لو سيناريو ديال البيلانتيات. فوالا ديال البيلانتيات ومتريني بالجول الثالث على البيلانتيات. اي بوتيتر جايب مع داك الجول خصيصا البيلانتيات والدراري فهمتي مانسبيري من ابو جبال ديال القلعه فيها داك. انا في الصراحه في الاول ما كنتش كنثق بداك الشيء ولكن ملي صافي دابا تاكدت بان فريمون كتنفع. شوف راه انت دابا تخيل انت لاعب كيبان لك الكول عارف فين انت كتيري راه اوتوماتيكمون انت بعدا كتخربق. كتبان تير ديك الجهه فهمتي ما عرفتش فهمتي. هذه اول حاجه. ثاني حاجه الا ما ردوش البال وما تسوقوش ليها كيبقى بحال قلتي الجول المغربي عنده ثقه اكثر على انه يجبد ديك الكره. في الاول وفي الاخر كيبقاو الدراري ضربات حظ. مي شابو حتى الجول ديال البيلانتيات تبارك الله عليه عجبني بزاف كيفاش كيمشي كيبغي يبلبلهم اكسيتيرا. دابا راه حاليا كنلعب الارجنتين والكولومبي ما كانش الارجنتين باش عرفتي دابا شوف عليك ختم الدراري خويا بغيت الكولومبي اللي جا دابا راه تسمى راه بجوج بهم قاصحين ولكن انا عارف بلي الارجنتين دايرين بحالنا كيلعبوا نفس وكيلعبوا قاصحين. دونك فوالا الدراري مبروك علينا. دونك هادشي اللي كاين فريمون الدراري فرحان فرحونا هاد الليله. نتلاقاو الدراري في الفيديو الجاي. مي قبل خليونا شنو بان لكم في الكومونتيرات وسيرتو شباب خليونا كومونتيرات زوينين حيت عارف بلي بزاف ديال اللعابه المنتخب كيدخلوا يقراو بعض المرات لي كومونتير ديالكم. دونك الدراري نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. ديما مغرب.
نكون واقعيين، اذا كان في منتخب عربي قادر يفوز بكاس العالم فعلا فحتما راح يكون المنتخب المغربي، وما بستبعد هذا الشيء لو صار في كاس العالم 2026 او 2030. البعض اعتبرها مجرد صدفه انه المنتخب المغربي بانجاز تاريخي بيوصل لنصف نهائي كاس العالم 2022، ولكن الان يكتب انجاز تاريخي اخر للمغرب بالوصول لنهائي كاس العالم تحت سن ال20 سنه، ومن امام مين؟ من امام فرنسا ردوا الثأر. يا ناس اللي فريقه بحاجه لمواهب حقيقيه روح جيب من شباب المغرب وانت مغمض عيونك وضامن لاعب عالمي. مواهب المغرب حاليا تصنف من الافضل بالعالم. بس سؤال، مين افضل موهبه بالعالم بالوقت الحالي؟ اللاعب اللي يطلق عليه الموهبه المعجزه، واكيد لامين يامال. البعض ما بيعرف اصلا انه هو اصوله مغربيه، هو فقط بيمتلك الجواز الاسباني، مثل المنتخب الاسباني، ولكن هو موهبه مغربيه. نادي مثل ريال مدريد بدا يلاحظ هذا الموضوع وتعاقد مؤخرا مع المهاجم المغربي رشاد فتال اللي مقدم مستويات عظيمه مع الكاستيا. وريال مدريد بيمتلك لاعب مثل تياغو بيتارك اللي اصوله مغربيه ويلقب ببيدرو فيتينها الجديد. بل ريال مدريد مهتم ب4 أو 5 مواهب مغربيه حاليا. اذا في فرق عم بتتابعني راح تكسبوا كثير. تعالوا اعطيكم بعض المواهب للمنتخب المغربي اللي وصل لنهائي كاس العالم، واولهم المهاجم ياسر زبير اللي ما ظل المنتخب في كاس العالم الا ودمره. يا رجل ضربه الجزاء سددها بانينكا. عثمان معمة، جوده وامكانيات عالميه لهذا الجناح اللي فعلا كان عم ينثر سحر بارضيه الملعب. ياسين جسيم الملقب بلامين يامال الجديد، ومعلومه ريال مدريد مهتم جدا بهذا اللاعب. شو بدك افضل من المنتخب المغربي تحت سن ال20 سنه تفوق على مواهب اسبانيا، البرازيل، كوريا، امريكا، فرنسا، ووصل لنهائي كاس العالم. تسمية المغرب في نهائي كأس العالم أقل من 20 سنة، والماتش اللي حبس الأنفاس وسبب ضربة الترجيح اللي كانت دراماتيكية. المنتخب المغربي يعرف كيفاش يلعب بثقة ويربح فريق قوي بحال فرنسا. باش نفهموا القيمة الحقيقية ديال هذا الإنجاز خاصنا نرجع بالذاكرة للوراء في ديسمبر 2022، ديك الحسرة ديال الدومي فينال في الدوحة فاش المنتخب الأول تقصى ضد نفس الخصم واللي هو فرنسا. ولكن الليلة الطائر ما جاش من عند الكبار، جا من عند الأشبال جينيراسيون زد. نتمناو كل خير للمنتخب في مباراة النهائي. أحسن منتخب إلى غاية الآن هو المنتخب الفرنسي، وأقوى منتخب في العالم هو المنتخب الفرنسي، وأقوى مرشح للتتويج بالدورة كأس العالم هو المنتخب الفرنسي. أحسن مدرب في العالم حاليا على مستوى المنتخبات المنتخب الفرنسي. إن لم تكن مقتنعا وأردت المتعة. مبروك، ألف مبروك للمغرب. إيش هذا يا مغرب؟ إيش هالروعة؟ إيش هالأناقة؟ اليوم يا جماعة بصراحة شكرا للمنتخب المغربي إنه يعطينا دافع قبل ما تبدأ المباراة. اليوم انت بتحضر في المباراة بتشعر هيك من قبل المباراة انه والله انا بدي اتابع منتخب عربي راح يفوز، منتخب عربي راح يفش لي، منتخب عربي راح يخليني ان انا استمتع في المباراة، راح يخليني ان انا انبسط في النتيجة. وهذا الشيء احنا بصراحة كعرب نادرا لما احنا نعيشه. شكرا للمنتخب المغربي اللي فرحنا كثير، والله جمايل المنتخب المغربي علينا بصراحة كبيرة. احنا بحكيكم احنا بالوطن العربي فرحتونا بكرة القدم بكل شيء. نتكلم عن النتائج، الأداء، الأسماء، النجوم، ومش فقط حتى النجوم المغرب اللي على مستوى القارة الأوروبية. ألف مبروك هذا الإنجاز الرائع الكبير المستحق، وشكرا جزيلا. خلينا نعرف نصور مان تو مان يا جماعة، خلينا نعرف نصور مان تو مان، مش عارفين نصور من وراء مباراة المغرب. مبارك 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 مبارك. يلا يا الزبيري، يلا يا الزبيري، يا رب يا زبيري يا رب لا تضيع الفرصة، لا تضيع الفرصة. ما في أحلى من هيك فرصة يا زبيري. يلا زبيري جول! يلا جول! جول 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 جول. برافو! يلا يا سلام يا سلام. كالعادة المغرب بلش بالتهديف كالعادة، وهذا الصح. ابطال برافو. ابطال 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 نسعى على الثاني، نسعى على الثاني، نسعى على الثاني، بدنا الثاني نأمن النتيجة. فرنسا مش سهل، صعب جدا يا وحوش. برافو بدهم اياها يا مالك. ديما المغرب، ديما المغرب، ديما المغرب. يلا. جيل الحالمون في قطر وجيل آخر هنا في الشيلي، فعلا هو جيل الحالمون، جيل ورا جيل. هدفنا عمل أسمى هو إسعاد شعب، هو تمثيل وطن من شرق إلى غربه، من طنجة العالية إلى الكويرة العزيزة. الشعب يعشق الكرة، الشعب بالقلب وبالوجدان. تأهلنا الفينال ديال كاس العالم. جمله كون قلتها لك هذه واحد 5 سنين غالبا ما كانش تدخل لك الراس، ولكن دابا ولا شي حاجه عاديه وراء انجاز تاريخي. هاد الجمله ما بقاش كتعجب الناس الديامات، ولكن راه بصح حيت كثرنا منا. راه فينال الدراري، مبروك عليكم كاملين الدراري. اداء رجولي، راه مقاتله، كتحس باللعابه باغيين يعطيو 200% من داكشي اللي قادرين يعطيو. الناس موعشه، غير اللقطه ديال بنيه الدير مخرج جاسم كتبين لك كلشي، وكتاكد انه انجاز تاريخي. ملي كتشوف الباركور ديال المنتخب وكتشوف المنتخبات اللي لعبنا ضدهم، ديك الساعه كتسكت وكتقول شكرا لكم، كتحترم
راه ماشي مديون، غيخرجوا لك شي وحدين عدميين وغادي يقول لك لا المنتخب ديال الاسبان ما فيش اللعابه ديالهم، المنتخب ديال فرنسا ما فيش اللعابه ديالهم. خويا سير لهيه وبكي، راه فينال ديال كاس العالم، التاريخ يعقل على هادشي. فاش تشوف الاداء ديال معمر اليوم سمحوا لي نقدر نكون كنبان مسطي، ولكن راه كتحس بيه بحال رادع الفيديوهات تاع كريستيانو رونالدو ديال مانشستر، حفظهم ودوزهم في الرداعه وكيعطيهم لك دابا، بلا ما ندوي على جاسيم، بلا ما ندوي على الحدادي اللي قلب الماتش، بلا ما ندوي على الزبيري بن الشاوش اللي بوعيتاش فيه يروح كاسياس وكيبان لك ان مستقبل حراسه المرمى في المغرب مضمون. الزهواني يدير كومبيتيسيون كبيره، ولكن كاين واحد اللاعب اللي ما كندويوش عليه بزاف اللي هو خليفي، راه هو اللي داير عليه الفيلم ديال المنتخب كامل، هو اللي كيخرج كره، هو اللي كيطومبوريزي، هو اللي كيوقف على كره. كاين الناس اللي غدوي على باعو، كل واحد غادي يقول لك لعاب، ولكن هذا غالبا كيكون مظلوم حتى واحد ما كيدوي عليه. ولكن جلوبالمون راه قمه الرجوله فاش كتشوف السيناريو ديال هذا الماتش والكره اللي تزقلاش في اخر لحظه والبيلانتياج، راه ما يمكنش توصل للفينال بسيناريو احسن من هذا. واخيرا هرسنا العقده ديال النصف النهائي، وصلنا للفينال ورجعنا الكريدي لفرنسا. غير هو قبل ما نسالي هذا الفيديو عندي واحد السؤال، واحد اللاعب ديال فرنسا اللي قال لهم انا باغي نجيب الوالده، راه قطعت لها بلاصه للفينال في الطياره وداك الشيء. كتبع لي دابا باش انا غادي لنفس الايروبور. اتما كان الدراري مبروك علينا كاملين ديما مغرب. انسالي دلوقتي حالا المغرب تفوز وتصل للدور النهائي لبطولة كأس العالم تحت 20 سنة. احنا بنتكلم ان منتخب تحت 20 سنة كان مجموعتهم المكسيك والبرازيل واسبانيا، كسبوا اسبانيا وكسبوا البرازيل. انا نتكلم شكرا بالنسبة لهذا التألق الجديد لكرة القدم المغربية. الحقيقة أصبحنا نكرر أنفسنا من منتخب الناشئين للألعاب الأولمبية والميدالية البرونزية لمنتخب الأكابر، الآن منتخب الشباب يحقق في إنجاز رهيب جدا. يعني الحقيقة أنا نحس أن المغرب بكل ما تقوم به، والحقيقة بكل تواضع المغرب بدأت تدخل في قائمة المنتخبات العملاقة على المستوى العالمي، لأنه المنتخبات اللي تتألق على كل المستويات وكل الأصناف الحقيقة هي فقط نشاهدها إلا في المنتخبات العملاقة. نشاهدها في إسبانيا في فترة من الفترات، المنتخب الفرنسي في فترة من الفترات، البرازيل في فترة من الفترات. الآن المغرب الحقيقة تقوم بنفس هذا الامتياز. المغرب الآن نصف كأس عالم للشباب والله عزيزي دعني أقول لك هذا الفرح عبر عنه المغاربة أمس بالدموع، لأن خاصة حينما رأينا تلك الأسرة الجميلة ما بعد نهاية المقابلة وليس داخل المقابلة، لأن داخل المقابلة هو شأنكم أنتم أهل التقنيين، ولكن ما بعد المقابلة وخاصة في تلك الحركة التي قام بها أحد اللاعبين بعدما طلب من المدرب الالتحاق باللاعبين للاحتفال مع الجماهير. صدقني عزيزي كان أقول أننا لن نعيد ما قلناه في اللقاءات السابقة، ولكن دعني أقول أنه الآن أنا أعتبر بأن المغرب وضع نفسه على منصة العالمية مع باقي المنتخبات العالمية. لا خالص، يعني لا اللي بيحصل ده ما يتوصفش بصراحة. اللي هو المغرب بعد ما رابع كأس العالم للكبار فيروحوا الأولمبياد يجيبوا ميدالية، ففي كأس العالم للشباب يصلوا إلى النهائي اللي هو العالم 195 دولة، في 2 بس هيصلوا للنهائي منهم المغرب، اللي هو كل الأعمار، مفيش حاجة صدفة، في تخطيط في أفريقيا. خد بالك احنا دي دولة من أفريقيا، هي أول دولة في أفريقيا تصل للمرحلة دي. والأحلى بقى إن الناس مش حاسة إن ده إنجاز، مش غيرة، مش مشاكل، مش كلهم واقفين جنب بعض. لا الموضوع مش كده خالص. الموضوع بقى مألوف. اكنك قال لك ايه، اسبانيا وصلت لنهائي كاس العالم للشباب، اوكي ما هم عندهم ناشئين كويسين. ارجنتين وصلت مش عارف ايه، ما واخده الكوبا وكاس العالم ومش عارف هتعمل ايه. ده بقى حال المغرب، ده بقى حال المغاربه، ان العادي عندهم حارس دايما بيخش في جايزه افضل حارس في العالم، عندهم ظهير بيخش في افضل 10 لاعبين في العالم. ده الطبيعي بتاع المغرب. مبروك لكل المغاربه، تستحقوا كل خير. الدنيا ماشيه عندكم في الكوره زي الفل بطريقه بصراحه تخلي الواحد فخور يعني.
والله العظيم الدمعة هتفر من عين الواحد يعني. وبشكر لعيبة المغرب، انتوا يعني مصممين تدونا دروس. يعني سقفنا لكم وهنسقف لكم، بنسقف لكم على لعبكم وبنسقف لكم على بركم. يعني احنا عاملين نسقف للمغرب من اول البطولة، لكن هنا مش نسقف بس، نصفق وننحني اجلالا واحتراما وتقديرا واجبارا. الهي يا رب ربنا يبارك لكم، والهي يا رب دعوات امهاتكم توصل لكم وتاخدوا البطوله يا رب، وحتى لو ما خدتوش البطوله انتوا في عينينا ابطال. مليون قبله على راس كل ومليون قبله لكل لعيب الحقيقه فرح كل وفرحنا وادانا درس جديد. هذه هي الثوابت الحقيقيه التي لن نتخلى عنها في يوم من السلام عليكم. شوفوا، هذا نجاح لمنظومه كامله، نجاح لمنظومه كامله. وبحال هذه المنظومه الكرويه المغربيه معقده الجيران ومعقده بزاف ديال الناس بزاف ديال البلدان، خاصها تعقد ناس في مجالات واحد اخرين هنا في المغرب. وعوض ما نحاربوا نجاح الكره المغربيه ونبدا نقولوا ما خاصناش هادشي، الا خاصنا هذا المثال ديال النجاح ويطبق في مجالات واحد اخرين. برافو الاشبال الاطلس، ماشي اشبال الاطلس، هذوك اسود الاطلس. برافو على المباراه القتاليه، برافو على الروح، برافو على الوعي التكتيكي، برافو على التوازن في اللعب، برافو على لا بريز دو ريسك لانهم كانوا كيغامروا بزاف ديال المرات. برافو الوهبي، برافو للطاقم كامل، وبرافو لاجل نجاح هذه المنظومه من صغيرها لكبيرها. ما كبير الا الله سبحانه وتعالى، وحتى شي واحد ما صغير، حيت اي شخص رجل او امراه كيلعب الدور ديالو كما خاص، مهما كانت البساطه ديال ديك الدور كيكون النجاح ديال المنظومه كامله. والله يشافي شي اشقاء اللي توقعوا اننا نخسروا مع الفرق كاملين، كلشي كيقول لنا توقع اخساء المنتخب المغربي. انا المنتخب المغربي في النهايه اش تبدلت في حياتك؟ اللي تبدل في حياتك هو انه كتفكر الفشل ديالك كي داير وبانك ما قادش دير نفس الشيء. فنفرحوا مع المنتخب الوطني المغربي وناخذوا هذا النجاح ديال كره القدم كمثال. علاش؟ لانه جا بعد سنين من المحاوله وبعد سنين من التكوين وبعد سنين من التواصل وبعد سنين من التعامل مع اللاعبين اللي كاينين خارج ارض الوطن، ونفهموا بانه النجاح ديال اي منظومه عندنا في البلاد راه كتزيدنا قوه وكتزيدنا اشعاعا ما نكونوا مع كاع القطاعات الاخرين. برافو اشبال الاطلس، برافو برافو. بروميير فينال دون ليستوار بور الماروك بالنسبه للكومبيتيسيون مونديال، راه شي حاجه كبيره بزاف هادي. تبارك الله عليكم. والله الا بزاف على الحارس مسكين. عرفتوا شحال جبد ديال الكواري؟ عرفتوا شحال حيد ديال الكواري؟ راه في الشوط الاول 4 تصديات بوحدهم، الشوط الثاني حيد شي 3 الكواري كانوا بيوتا. صافي بارك عليه، راه كثر من عياله باغي يتبدل. الله يلا على اسف. انا نتكلم. شكرا. اسمح لي يا حمزه. اولا نهنئ المنتخب المغربي لانه صراحه نتيجه جيده جدا يعني للمنتخب المغربي وللكره المغربيه، وهذا يدل على العامل القاعدي ربما اللي يقوموا به في المغرب، رغم انه نعرف انه المنتخب متكون هذا من عده لاعبين جايين من التكوين الاوروبي، ولكن ما يمنعش انه اطار مغربي ولاعبين يعني كاين لاعبين اللي يتكونوا في المغرب. شيء جميل وشيء يفرح، ولازم في بعض الاحيان حتى ولو تجيب لاعبين من الخارج تكون في الواجهه تلعب الادوار الاولى باش تعطي قيمه للتكوين تاعك، على الاقل يكون من بعد ممارسات واللي تصبح شيء عادي وسلوك طبيعي على انه الكره تاعك تلعب في المستوى العالي. المنتخب المغربي في نصف النهائي قد فاز على المنتخب الفرنسي، ولا اتجاوز في الحوار. النهارده الشباب الصغير دول فخر لينا كلنا والله. النهارده المنتخب المغربي اطاح بالمنتخب الفرنسي خارج المونديال. لابد ان نرفع راسنا جميعا ان احنا منتخب عربي، ونرفع راسنا ان احنا كنا عظماء في وجود العظماء. مباراة النهارده كلنا تابعناها اكيد. النهارده المنتخب المغربي ادى اداء فخر لينا كلنا والله. والله لا اتجاوز على الاطلاق في الحوار، وما بحاولش اجمل الصورة على الاطلاق. الصورة في منتهى الجمال، في منتهى الجمال. المنتخب الفرنسي اقزام على ارضية الملعب. منتخب النهارده المغربي ما بيلعبش عشوائي، ما بيلعبش بحكاية الروح. انسى حكاية الروح، دي موجودة ومهمة لكن روح دون فنيات ودون جماعية على ارضية الملعب ودون فهم عميق لواجبات المراكز ودون تحركات واعية في كل ارجاء الملعب، الروح ملهاش اي قيمة خالص خالص. النهارده المنتخب المغربي ادى اداء. عرفتي حضارتنا والتاريخ ديالنا المتجدد في التاريخ والعراقه
كتعطينا داك الامتياز وديك النفحه اللي حسيت بها دابا، قسما بالله الا حسيت بها، اللي ممكن اننا حنا المغاربه نتميزوا ونتفردوا ونوصلوا لاي حاجه بشرط اننا نبغيو، انه تكون عندنا الاراده. لان جميع المقومات ديال دوله عظيمه رائده متفوقه في بزاف ديال الميادين وبزاف ديال القطاعات عندنا، خصنا غير الرغبه، خصنا غير نعرفوا بان هاد البلاد، هاد البقعه الجغرافيه وهاد الناس اللي فيها يستحقون. قسما بالله في هاد التأهلات اللي تيوقعوا في هاد، كتشوف بان الرايه ديالك قدام واحد الرايات ديال بلدان كبيره وعظيمه، راه كتحس بانه راه داك المغرب اللي تما راه ماشي من فراغ، راه كاين واحد الخيط اللي جار بين القرون، كاين واحد النفحه ديال اننا دولة متجدرة في التاريخ، بحال التاريخ كيبغي لنا التميز، بحال احنا نستحق، هذه هي المكانة ديالنا. المهم مبروك للدراري، مبروك للشباب، في انتظار أن الشراف يآمنوا بأنه نحتاج إلى التجديد في بزاف ديال الميادين. فتركوا المكان لهاد الطاقات، لهاد الاجيال، لهاد الناس اللي حاسين وعندهم داك الشغف وديك الرؤيه وديك النظره وديك الافق العالي ديال ان المغرب خصو يكون عالي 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 وعالي جدا.